تيجي التلقائيه بتاعت مروان سري. مروان تلقائي مش مصطنع، ما بيعرفش يمثل في الكاميرا وفي الحقيقه عشان ما نكونش بنأفور يعني. واللي ما يعرفش مروان اصلا ممثل، هو من اول الناس اللي طلعت معايا سماح. اكتشفنا انه كان في فيلم الديلر، وعمل كذا فيلم قصير، وصديق للاسطوره صاحب الارقام القياسيه في صباح وتحدي يوسف عثمان. اراهنك، شو اراهنك ان في حد بيعمل العبث اللي هم بيعملوه في البرنامج. واحد اتنين تلاته. ابلع. يا ابني ده البرنامج اسمه رزع الجمهور، وما بياخدوش رأي الجمهور فيه، بس احنا حابينه كده وعايزينه كده بعبثه بآراءه. نيجي في حتة الآراء. أولا أكتر حاجة بتحببك في مروان إنه شبهنا، لما بيفرح قوي، ولما بتغمم عليه بيبان على وشه قوي، بس بيتقبله وبيتقبل النقد جدا. يعني لو محدش يعرف، أنا اللي عملت الفيديو بتاع أهل العين في الأرياف، وهو طلع يتكلم في الحلقة وضحك وعجبه وما زعلش. قال لك اقل عين في المدايفة. قال لي عين في الارياف. قال لي عين في الارياف. شوف قال لك ارفع المسخره بصراحه. وانا كنت بهزر الصراحه. وبلاش ناخد كل حاجه بجد، مش معنى انه مره ولا مرتين ولا 10 مرات اتكلم عن حد وخسر او اتصاب ده دايما هيحصل. لا يصيب المرء شيء الا باذن الله. كل مره تنساش تعمل لايك بقى، تشارك كده، يلا اخوك يعني.